أهلا بالأطفال الرائعين. أهلا بكم مرة أخرى في قناتنا الجميلة. أنا هنا اليوم لأروي لكم قصة رائعة عن سنو وايت والأقزام السبعة. هل أنتم مستعدون يا صغار؟ لذا فلنبدأ. في قديم الزمان في قرية هادئة مختبئة عميقا في غابة كثيفة، عاشت فتاة صغيرة تدعى سنو وايت. اشتهرت في جميع أنحاء الأرض بجمالها اللافت، فكانت بشرتها بيضاء كالثلج الطازج وشعرها أسود كخشب الأبانوس. ولكن كان أجمل ما فيها هو لطفها وطبيعتها الرقيقة. أخذت حياة سنو وايت منعطفا سيئا عندما توفيت والدتها الملكة الحديدة. كان والدها الملك مصدوما من الفاجعة، ومع مرور الوقت تزوج مملكة جديدة. ولكن هذه الملكة كانت تحمل قلبا شريرا، وكانت تمتلك مرآة سحرية لا تقول الحقيقة إلا إذا مالت الأمور إلى صالحها. مرآتي مرآتي على الحائط، من هي الأجمل من الجميع؟ كانت الملكة الشريرة تسأل يوميا بحثا عن تأكيد جمالها. كانت المرآة تجيب: أنت هي الأجمل يا ملكتي. لكن مع تقدم سنو وايت في العمر، بدأت تنافس جمالها الخطير جمال زوجة والدها. وفي يوم مأساوي واحد تحدثت المرآة بالحقيقة: سنو وايت هي الأجمل من الجميع. غضبت الملكة الشريرة بشدة عندما اكتشفت هذا الاكتشاف، فأمرت صيادها بأن يأخذ سنو وايت إلى الغابة ويقتلها. لكنه كان غير قادر على إيذاء الفتاة البريئة، بل أطلق سراح سنو وايت وأوصاها بأن تهرب عميقا في الغابة وألا تعود أبدا. ظلت سنو وايت ضائعة ومرعوبة وتجوب الغابة حتى وصلت إلى كوخ صغير يبدو أنه يعود ل7 أقزام. طرقت الباب ورحب الأقزام الذين كانوا طيبي القلب مثلها بها بكل حفاوة. سمحوا لها بالإقامة مقابل مساعدتهم في أعمال المنزل. في هذا الوقت كانت الملكة الشريرة، والتي اعتقدت أن سنو وايت قد ماتت، تستمر في السعي للتحقق من هذا من خلال مرآتها السحرية. اكتشفت أن سنو وايت لا تزال على قيد الحياة، فأعدت مؤامرات مختلفة للقضاء عليها. فقدمت لها تفاحا مسموما وسحرا أسودا، لكن في كل مرة حماها الأقزام من محبتهم لها وخوفا عليها من أن تتعرض لأي أذى. ولكن سنو وايت في غياب الأقزام في أحد الأيام تناولت إحدى التفاحات المسمومة التي قدمتها لها زوجة أبيها من قبل، متخفية على شكل عجوزة، وفورا دخلت في سبات عامين. حينما سمع أمير وسيم عن قصة جمال سنو وايت ولطفها، قرر التوجه إلى الغابة للعثور عليها. عند وصوله إلى الكوخ وقع في حب عميق لسنو وايت وقبلها، مما كسر اللعنة التي أبقتها في سبات أبدي. في النهاية كانت فعلة الحب الحقيقي هي التي كسرت تلك اللعنة التي القتها زوجة أبيها الشرير. استيقظت سنو وايت وأعلن الأمير حبه لها. معا عادوا إلى المملكة، حيث تم هزيمة الملكة الشريرة أخيرا، وصارت سنو وايت حاكمة العرش الشرعي. تميز حكم سنو وايت بلطفها وسخائها والحب الذي شاركته مع الآخرين. كان الأقزام أيضا يعيشون سعداء في القصر، وازدهرت المملكة تحت حكم الملكة الجديدة الرقيقة. وهكذا تعلمنا قصة سنو وايت أن الجمال الحقيقي لا يكمن فقط في مظهر الإنسان، بل أيضا في لطفه والحب الذي يشاركه مع الآخرين. النهاية.